رح سمعكم غنيتي الجديدة. وهلا ما تنسوا تعملوا لي اشتراك بالقناة وتحطوا like. بس لكم أمانة بشرفكم هيك منو حلو، أمانة حلو هيك. عندي اجتماع في صبايا حلوين هيك على كيف كيفكم. أمانة قولوا لي حلو ولا لا؟ هيك حلو ما؟ يلا هلا رح سمعكم الفيديو هداك، كليب هداك. هلا بدكم شي، بس ما تنسوا بشرفكم أماني ما تنسوا تعملوا لي اشتراك على القناة. حبكم يا أصدقائي، حبكم حبكم حبكم. فلاش باك، كيف فيني اني انسى اول مرة شفتك فيها؟ ملاك ببنت متنكر جمال الجنة عاطيها محيط كل المشاهد، صورتك ما قدرت امحيها، عيون العالم كلها علي نظرتك بس ما بنسيها دقيقة. بلاك بموت انت عقارب الساعة، بدي ع قلبك فوت شوف الجنة شو معناها، ومعنى الجنة بيكمل بس لما المس انا جفونك، بقبل قد حياتي كلها عم بتطلع بعيونك، بنساكي بس لما الشمس تبطل تشرق، بطل فكر فيكي بس لما النار تبطل تحرق، ولما قلبي بطل ينبض يمكن بطل احكيكي. انت حلم كل انسان وانا حلمي عم شوفه فيكي، لو شو ما صار بقلبي باقي على طول بنسى كل الدنيا بس انساكي مش مع.